تحديت راسي اخوتي نجي من ازرو لافران على رجلي، حيتاش ما لقيتش الطاكسيات والطريق مبلوكيه، وجيت اخوتي بديتها غير بالضحك. دابا راه بقات لي شي 7 كيلومتر ولا 6 لافران، وسط هاد المناظر الزوينة. تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخير، وما تنساوش الاشتراك، وتحية كبيرة لكم. واو واو، شو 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 شو، وغرقت اخوتي والله. شوف اخوتي شحال ديال الطوموبيلات حاصلين في الطريق ما بين ازرو وافران. خوتي العزاز جاني واحد العطش غريب والله، راه كيبان لي غير الثلج اخوتي في البلان والله. نحيدوا العطش. مدينة إفران ترحب بكم، واخيرا اخوتي انجاز بالنسبة لي والله. جيت من ازرو على رجلي تل إفران والله العظيم. ترحب بك الجنة، ترحب بك الجنة. انتم اخوتي كيف ما كتشوفوا الطريق ديال إفران مفتوحة مع 12 و26 دقيقة. جيت نصور لكم هذه الاجواء ونمشيو لإفران ان شاء الله. اللهم بارك. غنمشيو ان شاء الله نشوفوا الاجواء في إفران. ما عرف كيفاش غادي نمشي لإفران اخوتي، راه بعيد عليا إفران ب 17 كيلومتر وما كاينينش الطاكسيات. اشنو اخوتي، نمشي على رجلي ولا نشير ندير auto-stop، نتسنى الطاكسي، نتسنى الكيران، نتسنى ما عرفتش والله. خصني ضروري نمشي لإفران. المهم الطريق راه تفتحات الحمد لله بعد مجهود. تحية كبيرة للامن، الدرك، المخازنيه، الناس اللي مسؤولين اللي كيفتحوا الطرقان، تحية كبيرة لهم. الحمد لله الطريق مفتوحة. وغادي نمشي اخوتي لإفران وغادي نتبعوا معايا ان شاء الله تنوصلوا ان شاء الله لإفران. واقيلا غنمشي على رجلي وصافي. المهم الميض الله راه عندي، ايوا نمشي على رجلي وصافي. حيتاش اخوتي ما كاين لا طاكسيات لا والو، بقيت اخوتي كنتسنى الطريق تفتح باش نقولها لكم. ايوا خصني نمشي على رجلي. هاني غادي اخوتي، الطوموبيلات مورايا، واش نشير ولا شنو ندير؟ تنحشم الصراحة نشير للناس والله. انا زعما ما عنديش مشكل في auto-stop، ولكن كتجيني حشومه ربما déranger الانسان. الا شفت الطاكسي نشير لها نخلصوا هذيك كيتسمى خدمة هذه. الناس ما تنحشم شوية، ماشي ربما ازعاج، ربما ما عنديش مشكل نخلص transport ولا نمشي على رجلي، نمشي على رجلي ما عنديش مشكل. ها الرجيلات راه خدامين، ها على 17 كيلومتر تغلبنا ولا؟ 17 كيلومتر ما تغلبناش. هذا خوتي اللي قربت ليه دابا سميتو اوكماس. شوفوا الثلج شحال اخوتي، شوف ما شاء الله. وصح شوف مناظر تبارك الله. الحمد لله غير ملي تفتحات الطريق الناس يمشيو ويستمتعوا بالثلوج، هذا هو المهم. ما شاء الله الماء خويا. ما شاء الله خوتي على مناظر هنايا في الطريق ما بين ازرو وافران. هاد البلاصة هادي سميتها اوكماس. اوكماس تبارك الله دايرة بها الغابة، واحد الاجواء زوينة الحمد لله. من بعد ما تفتح الطريق هادو هما الاجواء اخوتي. بغينا اخوتي نمشي نشوفوا افران الا كتاب transport ما كاينش. كنحشم نشير للناس، ها الناس كيدوزوا ولكن ما تنشير حتى واحد والله العظيم. راني غادير على رجلي وصافي. هو راه عادي تشير زعما، ولكن فاش كنت اخوتي كنقرا في ازرو كنت ديما كندير autostop من ازرو لسيدي عدي، ولكن دابا ما بقيتش كنقدر ندير autostop، تنحشم ولا ما نعرفاش داكشي كاع، غير الحشمة وصافي، ماشي ما غير الحشمة اخوتي. كنقول غنديرو نجي الناس ولا شي حاجة. شوف تبارك الله اخوتي، شوف الثلوج تبارك الله طاحت في كلشي والله، اطلس كامل، الجبال ديال سيدي عدي فيهم الثلج كلشي ما شاء الله. بديت كنحس برجلي بداو كيفزقوا واقيلا. هادي ساقيه خوتي دايز من الماء على طول هاد الطريقة دي كلها. الطريق كلها فيها الماء تبارك الله. واشنو غندير اخوتي، واش نشير ولا المهم هذا الفيديو هذا غيبقى كواليس ليكم واجواء زوينة. انا الهدف ديالي هو انني نوصل لإفران نشاركها معكم. هذا هو أوكماس اخوتي. تبارك الله راه كبير شوية اخوتي ما بين ازرو وإفران. شوفوا تبارك الله الثلوج اللي طاحت، شوف هادشي كامل اخوتي تحيد من الطريق. انتم اخوتي واخا تحلات الطريق، ولكن كاين واحد الاكتظاظ كبير ديال الزوار اللي خلى واحد ال blocage في الطريق. ها انتم طوموبيل مورا طوموبيل. شوف اخوتي شوف. اخوتي تحياتي للدرك، هما اللي جاو شي شوية فكوا شي شوية الطريق، حيتاش كان واحد ال blocage، كانوا الناس جاو وقفوا هنايا لواحد الحانوت وبلوكاو الطريق كاملة. دابا الحمد لله راه تسرحات. الحمد لله راه كلشي غادي مزيان دابا، كلشي غادي للوجهه افران. اللهم يسر للجميع وطريق السلامة للجميع ان شاء الله. اجواء زوينة اخوتي، كلشي فرحان الصراحة بالثلج. مبلاصين بزاف ديال الكيران هنايا د الرحلات حدا واحد البناء هنا د الامارات وهذا. لا تنوري لكم بلاتي، راه اخوتي راه خوتي راني شاد الطريق. انتم ها الناس من مورايا تيلعبوا، شاد الطريق اخوتي الافران. والله الا على رجلي انا راه فت دابا داك البلاصة الاوكماس، انا قربت لواحد البلاصة سميتها ايت علي ياك على ما كنظن. ايوا راني غادي اخوتي، واش غادي ندير؟ خصني نمشي لافران. المهم هذا الفيديو هذا كيتصور يوم الاحد مع الوحدة تقريبا. هادو هما الاجواء. من بعد ما تفتحت الطريق الحمد لله تبارك الله، واحد المناظر في الطريق راه يا سلام والله. عرفتي داز من حدايا هاد الكار. ها انتم ها راه. انا غير غادي وصافي. خوتي هذه هي الطريق ديال ارزقورو، وقيله مقطوعة هي، تاش عامرة بالثلج. شوف الثلج اخوتي شحال. شوف والله الا مازال جاي على رجلي والله. جبده. شحال نكون ضربت من كيلومتر دابا؟ نكون ضربت شي 5 كيلومتر تقريبا. الطريق شوي قاصحة ولكن ممتعة بزاف. شوف ما شاء الله على مناظر اخوتي. راني ضارب مسافة اخوتي تقريبا من ازرو لهنا، راه مسافة والله. بديت كنعيا. والله العظيم يا خوتي لا مناظر زوينة بزاف، يعني مستمتع بهاد المناظر هاد، واخا الطريق طويلة. ويلي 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 ويلي، هذا ما عرفتي منين داز لي. غادي تكون مازال ليا دابا الافران واحد 10 كيلومتر. عرفتي جبده ديال الطريق، ولكن ما عندي كي ندير، ما بغيتش نرجع حتى للمحطه حيتاش الطاكسيات ما كاينينش. قلت نكمل على رجلي وصافي. الطاكسيات ما كيدوزوش، طاكسيات الافران والو، واش ما كاينينش واش ما راح. هادشي اللي كاين اخوتي، انا غادي. شوف هاد الجريدة هادي، هادي هي طريق ازرو، وهاد الناس اللي غاديين غادي للافران. الحمد لله، اللهم يسير. المناظر اخوتي راه ما شاء الله وصافي، الغابات والشجر والثلج، الجو زوين، الهواء نقي، الماء زوين، كلشي زوين هنا اخوتي. مرحبا بكم وصافي. هادشي اللي نقدر نقول لكم. راه خليت الرقم ديالي، راه بزاف الناس كيتصلوا بيا على الراس والعين، قدرت نفيدو بشي حاجة مرحبا. الطوموبيلات ما كيدوزوش كاع، صافي القضية وقفات. بقات لي واحد الطلعة، المهم باقي اي تعليو. وطلعها كدوز على ديك الطريق ديال اللي كتدير راس الماء، الغابه، غولف ميشليفن. ايوا وشنو اخر؟ واحد الغابة اخرى، طريق ديال المطار. ايوا ديك الطواله، اي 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 جبدها ديال الطريق. ما عنديش مشكل، خصني ما نفكرش فيها. الطريق دابا خصك يبقى تمشى وصافي، الا فكرتي في الطريق غادي توقف. ما شاء الله. تبارك الله الثلوج هنا خوتي، راه اش غنقول لكم، راه حنا انا غادي وكنقرب لي فران والثلج كيزيد كيكثر. شوفوا تبارك الله الغابات وكلشي، واحد الاجواء يا سلام يا سلام يا سلام. ولكن بانوا لي اخوتي الطوموبيلات هنا مبلوكين، واش تقطعات الطريق ولا ما نعرف شنو، ربما حيتاش كاين واحد الاكتظاظ كثير ديال الزوار تبارك الله اللي ما شاء الله. وصح بان لي بحال تقطعت الطريق اخوتي، يعني كاع دوك الطوموبيلات اللي شفتهم قبيلة سبقوني هما هادو كاملين واقفين هنا. كلشي واقف اخوتي، ويني الكلاب ناشطين شوف. واقيلا تقطعات الطريق. بان لي تقطعات الطريق اخوتي، شوفوا شوف كلشي حاصل. دابا هادو كاملين كانوا سبقوني اخوتي، راني كندوبل فيهم دابا انا عاوتاني. عن ما شاء الله وصافي. تبارك الله كاينين الناس بزاف هاد النهار. شو ما شاء الله على مناظر اخوتي. مناظر زوينة بزاف. هاد الطوموبيل دازت عليا قبيلات، يعني الطوموبيلات اخوتي راه وقفات الطريق. طلع كلها والطوموبيلات واقفين، هانتو مقطوعة. سمعت واحد في الطوموبيل قال مقطوعة الطريق، ما نعرف، احنا نزيدو نتاكدو. الا كتب لينا راه غنشوفو يفران، ما كتبش لينا راه حنا في الطريق دي فران نيت، حنا في فران اصلا، حنا راه قربنا لي فران اخوتي، حنا في الغابة ديال افران دابا. ما شاء الله. شو تبارك الله اخوتي على مناظر. شوفوا اخوتي شحال ديال الطوموبيلات حاصلين في الطريق ما بين ازرو وافران، تبارك الله شحال ديال الطوموبيلات. شوفوا ما شاء الله على مناظر شحال زوينة. صراحة كون جبت الموتور. مناظر زوينة بزاف بزاف ديال الناس حاصلين اخوتي الطريق كله. ما شاء الله. شوفوا الثلج شحال، شوف اخوتي العزاز، الطريق عامرة بالزوار وتسدات الطريق ما شاء الله. الناس راه نازلين كيلعبوا في الثلوج، هادشي اللي خصهم يديروا normalement. ما شاء الله الناس راه نازلين اخوتي تيلعبوا في الثلوج مزيان، بما ان شاء الله تحل الطريق. الطريق ديال راس الماء، هانتوما اخوتي هذه الطريق ديال راس الماء، الناس راه نازلين كيلعبوا هنا في الثلوج. هذه الطريق ديال راس الماء اخوتي هي هذه. كاينين هنا العودان، كاين كلشي نازل اخوتي كيبدل الجو. ها انتم اخوتي ما بين ازرو افران كلها مقطوعة، طوموبيلات كلشي مبلاصي هنايا. عرفتي اخوتي شحال ديال ال blocage، شحال ديال الطوموبيلات ما بين ازرو افران؟ تقريبا واحد 4 كيلومتر غير ديال الطوموبيلات. بدا كيتحركوا شوية الحمد لله، وانا مازال مستمر على رجلي اخوتي الافران ان شاء الله. مغامرة، واش من مغامرات هذه؟ ما شاء الله على مناظر. احنا غاديين اخوتي في يد الله. الثلج اخوتي راه كينزل شي شوية من الجبال. اللهم بارك. ولكن مناظر زوينة بزاف. وطلع واش من طلع، ولكن ما شاء الله عرفتي واحد المناظر في هذا الشجر هذا والثلج ما شاء الله. شوفوا الغابة اخوتي. الناس بزاف اخوتي هاد النهار هذا، هادشي ماشي عادي. شوفوا شحال ديال الطوموبيلات حاصلين. ثلوج تبارك الله. تبارك الله تلج شحال ما شاء الله. وطلع اخوتي وفيراجات صعاب. عرفتي شحال ديال الكلاب اخوتي في الطريق؟ لقيت جوج لي هما دو ثلاثة عاوتاني هنايا، هما ثلاثة اخوتي، شفتهم راهم من الطريق مليح. هما تبارك الله خوتي كيبان الشجر د الارز من هنا، راه في الغابة خوتي. خوتي الطريق من افران، تحديت راسي اخوتي نجي من ازرو لافران على رجلي، حيتاش ما لقيتش الطاكسيات والطريق مبلوكيه، وجيت اخوتي بديتها غير بالضحك. دابا راه بقات لي شي 7 كيلومتر ولا 6 لافران، وسط هاد المناظر الزوينة. تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخير، وما تنساوش الاشتراك، وتحية كبيرة لكم. الله، خدمت اخوتي ال deuxième souffle. غادي نكون دابا وصلت النص ديال الطريق، ولا لا، ولا اكثر، غنكون وصلت اكثر. غادي نكون دابا ضربت شي 10 كيلومتر وبقات لي 7 ولا 8 بحال هكاك. الطوموبيله هادي بحال ديال واحد الصديق ديالي الحسن، محبوبه. والله الا بحال ديالهم بالله. هادي والله الا حتى هي 40 باء 40 ولا الف 40 حتى هي، وفي هذا اللون سبحان الله العظيم الطوموبيلات كيتشابهوا. تحياتي للناس الشمال، كاينين الناس الشمال بزاف هنايا، كاينين الناس د الرباط، الناس د كازا، فاس، مكناس. تحية كبيرة ليهم والله، شرفتونا بزاف وعطيتو وزدتو لهاد المناطق واحد الحاجة زوينة. هذا حب كبير لكم من هاد المناطق، تحية كبيرة لكم. في اي لحظة خوتي تقدر تبدا شي عاصفة ديال الثلج والله، وانا مازال في الطريق. الصراحة بزاف ديال هاد النقل ديال الرحلات كثير بزاف، حتى ما شاء الله جاو الناس بزاف اخوتي. كتعجبني هاد الغابة اخوتي اللي ما بين ازرو افران حدا المطار ديال بن صميم، تعجبني اخوتي والله. لقيت اخوتي حتى واحد الناس هنايا وقيلا مشى عليهم transport ولا ما نعرف شنو، راهم ما قدروش كيمشيو هذا شوية، قلت لهم غا زيدوا ما بقى والو ان شاء الله. اشوفوا لي اخوتي هاد المناظر الزوينة. ثلوج تبارك الله. شوفوا شوفوا قاصحة شاده راسها. الا ما زعمتيش ودرت هكا راه ما غنوصلش لإفران. وفي نفس الوقت تحدي مع راسي ونشاركو معكم هادشي اللي كاين. فاش كتبلوكا الطريق اخوتي راه كتوقف، كيقطعوها. هذيك المادة اللي كيلوحوا الثلج اخوتي هي هذه، كتذوب الثلج في الطريق. عرفت شحال تكون باقا ليا الازرو او ديال الافران، تكون باقا واقيلا واحد 6 كيلومتر ولا بحال هكاك. غير ما شاء الله واحد المناظر في هذه الغابة هذه ما شاء الله. شوف شوف اخوتي، كنتمنى يكونوا العدسات الكاميرا كينقلوا لكم واحد الاجواء زوينة. شوفوا الثلج تبارك الله شحال، راه الحمد لله الطريق راه ما بقى لي والو خوتي الافران. هادي الطريق ديال بن صميم، المطار ديال افران هو دا قدامي ما شاء الله. شوفوا البلاكه خوتي كلشي غرق. شوف تبارك الله الثلوج هنا. شوف التحدي خصني نكملو اخوتي. راه وقفوا عليا واحد الدراري قالوا لي نوصلوك، قلت لهم لا غير سيروا. هذا تحدي بغيت نشاركو معكم ومع تحدي مع راسي وبغيت نشاركو معكم. شوفوا اخوتي، شوفوا شحال ديال الثلج. هاد البلاصة هادي راه غرقات بالثلج اخوتي. عرفتي هاد البلاكه هادي شحال عالية، شاش بقى فيها. الطريق ديال بن صميم اخوتي هي هادي، والمطار راه حسيت اخوتي بحال بغات تبدا الثلج، بحال بغات تبدا الثلج. عرفتي الا مشات بدات الثلج غادي نحصل. الشجرة كيذوب منها. صراحة تحدي صعيب صعيب بزاف والله. زعما اللي كيعيا. جاني العطش دابا والله، الا جاني العطش ما عنديش الماء وما نعرف ناكل الثلج ولا ما عرف اش ندير. والله الا جاني واحد العطش غريب. شوف شوفوا اخوتي الطريق ديال بن صميم. شوفوا شحال ديال الثلج اخوتي تحيد من الطريق باش يدوزوا الناس، ها باش يدوزوا الناس. طريق د المطار وبن صميم. يلا اخوتي نزيدو نكملوا. اجواء زوينة بزاف. شو ما شاء الله. شو من الاسباب اللي خلاوني ندير التحدي هو انني كنحشم نشير للناس. والله صافي قلت اش ندير، سير ياسين على رجلك الافران صافي نيشان. بغيتي تصور الناس صورني التحدي، وفاش توصل المدينة صور الناس المدينة. هادشي اللي قلت مع راسي وانا جاي اخوتي. تقريبا بقات لي شي 4 كيلومتر ولا 5، ما عرفتش بالضبط. شوفوا اخوتي الطريق، شوفوا الطريق. الثلج تبارك الله وصافي. هيا بدات اخوتي الثلجه ولا الشتا ولا ما نعرف شنو. جاب الله كاينه المضل. راسي قالوا لي هاد المضل ديال البنات بصح. الله والله اخوتي الا بدات الثلجه، الثلجه رقيقه، الثلج ولا الشتا ولا ما عرفتش. المهم قيله الثلجه مخلطه مع الشتا. انا اخوتي راني غادي. نفعتني هاد المظلة بعدا، واخا فزكت شي شوية قبل ما ندير ما عاقتش. كنتمشى. ها انتم اخوتي هاد الطواله هادي دزتها، راني في هاد ال virage هادي عاوتاني باش نضرب هاد الطواله هادي ونزيد واحد الطواله. طواله على جبتها حيت مجبده حتى الافران. الديور راه كيبانو الافران من هنا اخوتي، راهم اخوتي واخا كيبانو من هنا راه بعاد، راه بعاد. راه بدات كتنقط اخوتي. الحمد لله. من الحوايج الزوينين اخوتي اللي غيبقاو في الذكريات ديالي زوينة بحال هادشي. حتى الا جاب الله اخوتي درنا وليداتنا، غنعاودوا لهم هاد القصص هادو، ولا ما تيقوناش نعطيهم هاد الفيديوهات يتفرجوا يشوفوا. نقول لهم راه كنجي من ازرو الافران على رجلي، ما يتيقونيش، ربما ما يتيقونيش. ان شاء الله الا درنا شي وليدات وكيبقى واحد الحلم واحد الهدف في حياتنا اننا حتى حنا نديروا عائلاتنا ان شاء الله. بدات اخوتي، بدات وفي الطريق. ها خوتي العزاز جاني واحد العطش غريب والله. ها كيبان لي غير الثلج اخوتي في البلان والله. ويلي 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 غرقات لي رجلي. واو واو شو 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 وغرقت اخوتي والله. علاش اخوتي جيت لهنا؟ هاد الثلج هذا نقي بحال la glace وصافي. بحال بغات تبدا الثلج ولا بدات كاع. ما غير ما هذا. بدات اخوتي الثلج مخلطه مع الشتا، ما بقى لي والو الافران. وانا شو رجلي شو. اوه. شوف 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 شوف، وفات الركبة خوتي والله، البلاكه وغارقه. شوف يا ربي. الله دز، نحيدو العطش. والله واحد العطش الى غريب والله. بدات الثلجه خوتي والله الا بدات. مازال اخوتي تابعني الطريق، غتشدني الثلج هنا. الثلجه خوتي بدات، الثلجه خوتي بدات، مازال ما وصلتش. الله الله، ما بقى ليا والو خوتي. الطوالة دي نيشان اخوتي افران. شوف اخوتي العزاز شنو لقيت، 10 ريال. وسبحان الله العظيم اخوتي، سبحان الله العظيم، واحد المرة فايت لي لقيت 10 ريال هكا، كنت كندور هكا وانا نلقى 10 ريال. هذا ها انتم صدات. والله الا سبحان الله العظيم اخوتي، هاد القضية د 10 ريال ماشي اول مرة. واحد النهار كنت كنصور نيت كندير بكم جولة في افران ولقيت 10 ريال في واحد الجريدة، سبحان الله العظيم. اخوتي راني قربت الافران، ها هو دا كيبان اخوتي، ولكن اخوتي الطريق طريق طريق والله جبده. دابا الطريق ديال افران، هاد الطريق اللي درت انا هي الصعيبه، حيتاش انا جاي طالع طلعه، لقيت الطلعة بزاف، حيتاش الارتفاع ديال افران ما بين 1600 و 1700، ولكن الارتفاع ديال ازرو غير 1200 وشي حاجة، 1260 واقيلا. افران جا عالي، داكشي علاش الثلوج في افران كتكون اكثر من ازرو. والمدينة الوحيدة اللي كيكونوا فيها الثلوج بزاف المعروفة في المغرب هي افران. كنهضروا على المدن ماشي البلايص، المدينة المعروفة بالثلوج هي افران اخوتي. اما كاينين بزاف د البلايص كيطيح فيهم الثلج، قدري اكثر من افران كاع في الغرق ديال الثلج. خوتي وصلت لهاد البلاصة، قربت الافران. وشحال ديال الطوموبيلات اخوتي مبلوكين، ها هما كيتحركوا الحمد لله. ها هو سير اللهم يسير طريق السلامة. الله الله، مبلوكيه الطريق اخوتي بالناس والله. راكم لاحظتوا معايا الطريق كلها، غادي تشوفوا باللي راه الطريق كلها تبلوكات. الا تفرجتوا في الفيديو كامل غادي تلاحظوا باللي من ازرو تقريبا لإفران طوموبيلات طوموبيلات طوموبيلات. تبارك الله. شوف اخوتي شوف، سير سير اللهم يسير، سير اللهم يسير. الله الله الله. ما نشير، ما نقول لشي واحد ديني، ما حتى شي حاجه. غادي وصافي، غادي وصافي. افران واخيرا. الله الله. سير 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 سير، راه امور طيبه. سير الله يجيب التيسير. كلما كنقرب ليفران اخوتي كنزيد كنشط. انا راه خوتي راه انا راه مسحور من هاد المدينة هادي. هاد المدينة سحراني بالجمال ديالها والطبيعة ديالها بكل شيء. خوتي واحد الاكتظاظ راه تبارك الله وصافي. مدينة إفران ترحب بكم. وأخيرا أخوتي إنجاز بالنسبة لي والله. جيت من أزرو على رجلي تل إفران، والله العظيم ترحب بك الجنة، ترحب بك الجنة. الحمد لله أخوتي وصلت لإفران. هذا هو إفران أخوتي تبارك الله. إن شاء الله غادي نشوفوا، غنديروا واحد الجولة في الفيديو إن شاء الله تشوفوه في إفران كامل، في الثلوج الأخيرة اللي تساقطات اخوتي، اللي كانت واحد الثلوج اللي اش غنقول لكم غير مسبوقة بهذا المعنى. شوف تبارك الله كل مرة كيطيحوا ثلوج اكثر من الاول. الحمد لله. شوفوا البلاكه كي غرقات. شوف تحياتي لكم وتبعوا معايا الفيديوهات ان شاء الله جاي الخير، وما تنساوش الاشتراك. وانا فرحان بزاف انني درت هذه التجربة هذه والحمد لله وصلت لافران. ها هو دا افران اخوتي الحمد لله. راه الطوموبيلات كان واحد الاكتظاظ كبير، وهذا الشيء اللي كاين اخوتي. تحية كبيرة لكم، مع السلامة.